السلام عليكم ومرحبا بالجميع. اليوم راح نغوص سوا في عوالم فاينل فانتسي الأسطورية ونكتشف القصص الملحمية لكل جزء رئيسي من السلسلة. على الرغم انه كل لعبة إلها عالمها الخاص وقصتها المميزة، إلا انه في موضوعات وأفكار مشتركة بتربطها ببعض، مثل الصراع بين الخير والشر والرحلة الشخصية للأبطال. ومن خلال هذا الفيديو راح نبحر في جولة بين العوالم المختلفة ونشرح باختصار شديد عن كل قصة تركت بصمتها الفريدة في تاريخ الألعاب. الهدف من هذا الفيديو هو أنه نسمع كل قصة لحالها لغاية الجزء السابع، ونتعرف على أنه كيف تميز كل عنوان بأسلوبه الخاص. فإذا حابين تكتشفوا أسرار ومفاجآت هالعوالم، تابعوا الفيديو للآخر وصلوا على النبي واذكروا الله. قبل ما نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا الجرس، ويلا نبدأ. كان يا مكان في عالم اسمه كورنيليا، صار في خراب كبير بعد ما اختفت الكريستالات الأربعة اللي كانت تحافظ على التوازن. الدنيا صارت مليانة ظلام وكوارث، والناس صاروا خايفين من المستقبل. لكن ملك كورنيليا اللي كان قاعد بيحاول يحل المشاكل اتعرض لمصيبة كبيرة. بنته الأميرة سارة انخطفت على إيد فارس متمرد اسمه جارلاند، وكان مخبيها في معبد الفوضى القديم. ومن هون بلشت الحكاية. خلال هاي الأحداث ظهروا 4 محاربين، كل واحد فيهم ماسك كريستال باهت. هذول المحاربين كانوا محاربين النور، وهم الأمل الأخير لإنقاذ العالم. توجهوا لعند الملك وعرضوا عليه مساعدتهم لإنقاذ الأميرة. الملك وافق وزودهم بالمعلومات والدعم، وما كان عليهم إلا أنهم ينطلقوا لمعبد الفوضى. وهناك واجهوا جارلاند في معركة قوية. بعد قتال عنيف قدروا انهم يهزموه ويرجعوا الأميرة سارة لعند أبوها. كعربون شكر، الملك أمر ببناء جسر ضخم يربط كورنيليا بالعالم الخارجي عشان المحاربين يكملوا رحلتهم ويستعيدوا نور الكريستالات. خلال رحلتهم سافروا لمدن ومناطق مختلفة، من بينهم مدينة برافوكا، ولقوا انه الكريستال الأول متعلق برياح مش طبيعية. اكتشفوا انه الشرير اللي وراء الخراب هو شيطان الرياح تيامات، وكان قاعد في برج ميراج. وعشان يرجعوا نور كريستال الرياح كان بتوجب عليهم يخوضوا معه معركة حامية الوطيس. بالنهاية قدروا انهم يهزموه ويرجعوا نور الكريستال. بعد هيك راحوا على منطقة بركان جبل جولج عشان يواجهوا مارلث شيطان النار، واللي كانت نايمة جنب بلورة النار. بعد قتال رهيب بينهم قدروا انهم يهزموها ويرجعوا نور كريستال النار. في الرحلة التالية كانت وجهتهم لمملكة الماء، وهناك اكتشفوا انه البحر صار ملوث والناس مش قادرين يصيدوا السمك. السبب انه كان في مخلوق بحري اسمه كراكن حاكم الماء الشرير، وعشان يقدروا يواجهوه قرروا انهم ينزلوا للمعابد الغارقة. وبعد صراع شديد انتصروا عليه واستعادوا نور كريستال الماء. اخر مهمة كانت في ارض التربة، واللي صارت مليانة بالوحوش والاراضي القاحلة بسبب شيطان الارض ليش. وبعد تمكنهم من دخول الكهف العميق واجهوا هذا الشيطان وانتصروا عليه واسترجعوا نور كريستال الارض. بعد هاي الرحلة كلها وبتسارع الأحداث اكتشفوا أنه جارلاند اللي هزموه بأول الرحلة انبعث للحياة بسبب قوة الزمن، وصار كايوس سيد الفوضى. ومن خلال القوة اللي اكتسبها استخدمها وسافر للماضي قبل 2000 سنة وأنشأ حلقة زمنية لا نهائية هدفها تعيد الشر مرة بعد مرة. محاربين النور سافروا عبر الزمن ووصلوا لعرين كايوس وخاضوا أصعب معركة في حياتهم. بعد صراع طويل انتصروا عليه وكسروا الحلقة الزمنية وأنقذوا العالم من الدمار. بعد ما خلصوا رجعوا للحاضر، لكن ولا حدا متذكر شو صار معاه، كأنهم محوا التاريخ المظلم. العالم رجع مزدهر ومحاربين النور اختفوا عن الأنظار، لكن أسطورتهم ظلت محفورة في قلوب الناس كأبطال أنقذوا البشرية من الظلام الأبدي. هذا الجزء بيبدأ بإمبراطورية اسمها بلاميسيا. الإمبراطور تبعها كان طماع وشرير وظالم لدرجة أنه استدعى وحوش من الجحيم حتى يسيطر على العالم. بهالوقت كان في 4 صبيان وهم فيريون، ماريا، جاي، وليون، واللي صاروا أيتام بعد ما الإمبراطورية هجمت على مدينتهم فين. وخلال هربهم الإمبراطورية هجمت عليهم وانقطعوا في الطريق عن بعض. ولكن فيريون وماريا وجاي قدروا انهم ينجوا بعد ما لقتهم قوات تمرد الورد البرية اللي بتقودها الأميرة هيلدا، ونقلوهم على ألتر عشان يداووهم. أما ليون اختفى وما حدا يعرف وين راح. لما صارت أمورهم تمام طلبوا انهم ينضموا للمتمردين، لكن هيلدا رفضت طلبهم بحجة انهم صغار وما عندهم خبرة بالقتال. ومع هيك ما استسلموا أبدا ورجعوا على مدينتهم فين. وهناك لقوا الأمير سكوت اللي كان على فراش الموت، وقبل ما يموت حكى لهم انه في خيانة من الكونت بورغن، وطلب منهم يشجعوا أخوه جوردون عشان ينضم للتمرد، وأعطاهم خاتمه ووصاهم يوصلوا لهيلدا، وطلب منهم ما يخبروها إنه كان يحبها. بالفعل توجهوا على ألتر، ولما هيلدا شافت الخاتم اقتنعت إنهم أقوياء وبيقدروا ينضموا للتمرد. أول مهمة إلهم كانت إنهم يجيبوا الميثريل من سلامند، وهو معدن قوي بيساعد بصناعة أسلحة ضد الإمبراطورية. وهناك التقوا في جوزيف اللي كان جزء من التمرد بس ما كان قادر يساعدهم لأنه الإمبراطورية خطفت بنته نيلي، وهددوه إنه إذا ساعد التمرد راح يقتلوها.
ووافقوا يساعدوه وينقذوها مع أهل البلدة اللي كانوا عبيد عند الإمبراطورية. بعد دخولهم في هاي المهمة نجحوا في هزيمة القائد الإمبراطوري وأخذوا الميثريل ورجعوا فيه على ألتر، ولما أعطوهم الميثريل حداد المتمردين قدر إنه يصنع منه أسلحة. بعد هيك أجتهم مهمة جديدة بإنهم لازم يمنعوا الإمبراطورية من تشغيل سفينة حربية ضخمة اسمها دريدنوث، لكن للأسف فشلوا بها المهمة وانطلقت السفينة وبلشت تهاجم المدن وتدمرها. بعد هيك قدروا إنهم يروحوا على قلعة كاشوان عشان يجيبوا نار الشمس اللي هي القوة الوحيدة القادرة على تدمير السفينة. بالفعل دخلوا القلعة بمساعدة جوزيف اللي أعطاهم مركبة ثلجية، لكنهم هم طالعين من الكهف بعد ما حصلوا على جرس الملك هاجمهم بورجن، ورغم انهم قتلوه ولكنه قبل ما يموت اسقط عليهم صخرة ضخمة. جوزيف ضحى بحاله حتى يقدروا يهربوا وانسحق تحت الصخرة. بعد هذا الحدث والحزن اللي خيم عليهم كملوا طريقهم ودخلوا القلعة، وهناك لقوا جوردن اللي قرر اخيرا ينضم للتمرد، ومع بعض قدروا انهم يحصلوا على نار الشمس. وبعدها راقبوا سفينة دريدنوث وهي بتنزل بتهجم على المدن، وقدروا انهم يتسللوا إلها. حرروا هيلدا اللي كانت محتجزة فيها ورموا نار الشمس في محركها، وتم تدمير السفينة بالكامل. بعد ما خلصوا رجعوا على ألتر مبسوطين بالنصر، لكن فرحتهم ما طولت لأنه الملك كان على فراش الموت، وقبل ما يموت خطط لهجوم على الإمبراطورية ووزع الأدوار عليهم. مينو راح على ميسيديا عشان يجيب تعويذة ألتيما القوية. جوردون صار قائد المتمردين، أما فيريون وأصحابه فكان لازم يروحوا على جزيرة ديست يطلبوا مساعدة التنانين المجنحة. وبعد وصولهم لهناك اتفاجأوا أن الفرسان انقرضوا وما ظل إلا بيضة تنين أخيرة، وأخذوها ورموها في نبع الشفاء عشان تفقس. لما رجعوا على ألتير اكتشفوا أنه هيلدا اللي أنقذوها كانت وحش متحول، أما هيلدا الحقيقية فكانت أسيرة بالكولوسيوم الإمبراطوري. وبعد ما عرفوا مكانها راحوا ينقذوها، وبعد معركة مع بهموث قدروا يحرروها. بعد هيك هيلدا قررت أنه صار لازم يستعيدوا مدينة فين، لكن للأسف المدينة كانت متمردغة بإعصار دمر أغلب المدن، ومع هيك قادوا المتمردين وهجموا على المدينة واستخدموا تنين مجنح للطيران داخل الإعصار وهزموا القائد الإمبراطوري، وأخيرا استعادوا مدينة فين. لكن الفرحة لسه ما كملت، لأنه فجأة اكتشفوا أنه فارس الظلام هو ليون أخو ماريا اللي كان مفقود، وهسه صار الإمبراطور الجديد. وفي هالأثناء بكون سيد مصاب بجروح خطيرة، وقبل ما يموت بعطيهم سفينته الهوائية وبتوجهوا فيها على بلاميسيا. بعد طلبهم من ليون أنه ينضم إلهم رفض طلبهم. بعد هيك تفاجأوا برجعة الإمبراطور من الجحيم وهو أقوى من قبل، وبيعلن إنه ما بده يحكم بلاميسيا ولكنه بده ينشر الجحيم على الأرض. خلال هاي المعركة ريكارد بيضحي بنفسه عشان يساعد البقية إنهم يهربوا على التنانين المجنحة. بعدها الإمبراطور المظلم بيحيي قلعة بانديمونيوم كمقر جديد إله، وفي النهاية ليون بنضم للفريق وبروحوا يجيبوا سيف إكسكالير وبتسللوا عبر ممر اليشم لعند القلعة. بعد معارك قوية وطاحنة بوصلوا لعند الإمبراطور وبصير قتال شرس بينهم، لكنهم قدروا يهزموه ورجعوا على فين يحتفلوا بالنصر. ليون وقتها قرر انه يتركهم لانه حس انه صار في فجوة بينهم، رغم محاولة ماريا انها تخليه يضل ولكنه ما قبل. بس فيريون طمنها انه راح يرجع لما يكون مستعد. مع نهاية الحرب الوحوش اللي جابها الإمبراطور بتختفي وبرجع السلام للعالم. قبل عدة قرون كان في حضارة عظيمة انبنت على قوة بلورات النور، بس أهلها بالغوا باستخدامها لدرجة إنها سببت طوفان من النور وخرب كل شيء. وقتها كان في 4 محاربين من الظلام طلعوا وأعادوا التوازن، لكن الحضارة القديمة انهارت وما ظل منها غير الأطلال. الجولجن واللي هم ناس عندهم القدرة على التنبؤ بالمستقبل حذروا إنه التاريخ راح يعيد نفسه، وهالمرة لازم يظهروا 4 محاربين من النور عشان يوقفوا طوفان الظلام. بعد سنين طويلة صار زلزال قوي فتح مدخل لكهف المذبح قريب من قرية أور، وبنفس الوقت كان في 4 شباب أيتام كانوا تحت رعاية شيخ القرية توبابا. قرروا يستكشفوا المكان وهناك لقوا بلورة الرياح. هاي البلورة أعطتهم جزء من قوتها وطلبت منهم يطلعوا بمهمة عشان يستعيدوا توازن العالم. في النسخة الجديدة حكت إنه لونيث وقع بالكهف لحاله، وهناك البلورة طلبت منه يدور على باقي المحاربين. أول واحد ضافوا للفريق كان آرك واللي كان صديقه من زمان، وبعدها راحوا لقرية كازو اللي كانت ملعونة بسبب الجن، وهناك انضم إلهم رفيا على متن سفينة سيد الجوية. وبعدها راحوا على قلعة ساسون عشان يقابلوا الملك، وهناك قابلوا الحارس الملكي إنجوس اللي صار الرفيق الرابع. الملك طلب منهم ينقذوا بنته الأميرة سارة اللي اختفت بعد اللعنة. بعد هيك دخلوا على كهف مختوم وهناك لقوا سارة ومعها خاتم الميثريل اللي بيكسر اللعنة، وقدروا انهم يهزموا الجن. وسارة ختمته بالخاتم ورجعت للقلعة. بالمقابل البلورة استدعت لونيث وأصدقائه وعينتهم محاربين النور. بعد هيك رجعوا لقلعة ساسون وكسروا اللعنة، وبعدها توجهوا لكازو عند سيد، لكن كان عنده مشكلة وهي انه ممر بجبل مسدود بصخرة ضخمة. سيد قرر يضحي بسفينته الجوية عشان يفتح لهم الطريق،
واضطروا يكملوا طريقهم مشي، ووصلوا لبلدة كنعان وهناك عالجوا زوجة سيد المريضة، بالإضافة إنهم قابلوا بنت اسمها سالينا وكانت حزينة على اختفاء حبيبها دش، وعشان يكملوا رحلتهم كانوا بحاجة لتعويذة، وهالتعويذة كانت مع دش، وراحوا يدوروا عليه في قمة التنين. بعد وصولهم لهناك باهاموت خطفهم عشان يطعمي أطفاله، لكنهم التقوا مع دش في عش التنين وهربوا مع بعض. دش كان فاقد ذاكرته تماما، قرر ينضم لهم عسى انه يرجعها، واستخدموا تعويذته ودخلوا قرية الأقزام، ومن هناك راحوا لخليج الفايكنج عشان يحصلوا على سفينة، لكنهم اكتشفوا انه تنين نبتو كان يعيث الفساد ويدمر السفن، وقرروا انهم يتوجهوا لمعبد نبتو، ولقوا انه التمثال ناقص عين، ولكنهم قدروا يسترجعوها وهدأوا التنين، فشكرهم الفايكنج واعطوهم سفينتهم انتربرايز. ومن خلال هاي السفينة راحوا لقرية القدماء، وهناك اكتشفوا سر كبير، أن القارة اللي هم فيها مش الأراضي الأصلية، وإنها عائمة فوق العالم الحقيقي. واستمروا برحلتهم حتى وصلوا برج بوين، وهناك لقوا الساحرة ميدوسا اللي كانت تهدد بتدمير البرج. بعد معركة شرسة معها ليش تذكر كل شيء، وإنه هو وأبوه كانوا من القدماء وبنوا البرج، وضحى في نفسه ودخل الفرن عشان يصلحه وينقذ القارة العائمة، وفي المقابل البقية اضطروا إنهم يكملوا طريقهم بدونه. بعد هيك المحاربين سافروا للبحث عن بلورة النار، ووصلوا للكهف المنصهر، وهناك واجهوا غوتسكو اللي امتص طاقة البلورة وتحول لتنين، لكنهم في النهاية هزموه وأخذوا قوتها. بعدين راحوا لقرية توكل اللي كانت مدمرة بسبب الشرير هاين، واللي سيطر على ملك أرغوس واستعبد الناس، وواجهوا هاين في قلعته العائمة وهزموه واستعادوا ناب الرياح. مع الوقت اكتشفوا سر ثاني، انه سيد الأيتام الأربعة أجوا أصلا من العالم السفلي على متن سفينة جوية، لكن بعد تحطمها تبناهم أهل القرى المختلفة، ولما نزلوا للعالم السفلي لقوه مظلم وفوضوي، وهناك التقوا بالكاهنة آريا اللي ساعدتهم للوصول لكهف المد والجزر، لكن للأسف ضحت في نفسها لإنقاذهم من سهم قاتل. بعد هيك سافروا لعدة مدن حتى وصلوا لمملكة سارونيا اللي كانت بحالة حرب داخلية بسبب سيطرة مستشار الملك الشرير جيجاميتس، وبمساعدتهم الأمير ألوس استعاد عرشه، وأهداهم العلماء سفينة نوتيلوس الجوية اللي سمحت لهم يستكشفوا أكثر. بعد رحلة طويلة التقى المحاربين بالحكيم دوغا وحارسته أوني، وعرفوا أنهم كانوا طلاب للساحر العظيم نوح. زاندي الطالب الثالث رفض موته الحتمي وحاول إيقاف تدفق الزمن، الأمر اللي سبب الفوضى اللي قاعدة بتصير. وبمساعدة دوغا وأوني المحاربين حصلوا على قوة جديدة وواجهوا زاندي في برج الكريستال، لكن بعد هزيمته ظهرت سحابة الظلام الحقيقية وكانت أقوى من أي شيء واجهوه. السحابة قتلت المحاربين، لكن أرواح دوغا وأوني ضحت بحالها عشان تعيدهم للحياة. وبعد هيك دخلوا عالم مظلم وحرروا محاربين الظلام القدامى، وواجهوا السحابة مرة ثانية. محاربين الظلام ضحوا بأنفسهم عشان يضعفوها وتم القضاء عليها. بعد هذا الانتصار المهلك رجع المحاربين لحياتهم الطبيعية. ليش نجا بحياته ورجع لحبيبته. سيد رجع لكازو. ألوس صار ملك سارونيا، وسارة قررت تظل مع إنجوس. ريفيا صارت حدادة ماهرة، وبالمقابل لونث وآرك رجعوا لمدينتهم أور كأبطال أنقذوا العالم. كان في مملكة اسمها بارون، قرر ملكها يشن حروب على دول ثانية بدون سبب واضح، وأمر الكابتن سيسيل اللي كان قائد سرب الأجنحة الحمراء أنه يهجم على بلدة الصحراء ميسيديا ويستولي على بلورة الماء. سيسيل كان منزعج من الأوامر هاي وسأل الملك ليش بيعمل هيك، لكن الملك ما رد عليه بشكل كويس وخلع رتبه وأمره يروح مع صاحبه كين على قرية ميست عشان يقتلوا وحش اسمه إيدولون ويجيبوا خاتم العقيق. سيسيل وكين راحوا على كهف الضباب وخاضوا معركة مع التنين إيدولون وانتصروا عليه، بس لما وصلوا القرية خاتم العقيق انفجر ودمر القرية وقتل ناس كثير. خلال هالأحداث لقوا بنت صغيرة اسمها ريديا كانت تبكي على أمها اللي ماتت بعد ما انقتل إيدولون. سيسيل وكين انصعقوا من اللي صار وعرفوا انهم انخدعوا، وحاول سيسيل يعتذر لريديا وياخذها معه، لكن هي عصبت واستدعت تيتان واللي هو عملاق الارض. وبعد ما صار زلزال كبير كين اختفى وريديا فقدت وعيها. بعد هيك سيسيل اخذ ريديا على بلدة كايبو، وهناك اكتشف انه روزا حبيبته كانت وراهم ولكنها انصابت بحمى الصحراء. وقتها عرفوا انه العلاج الوحيد هو لؤلؤة الرمل من دامسيان، فقرروا يروحوا لهناك. في طريقهم انضم لهم ساحر عجوز اسمه تيلاه اللي كان بده يلحق بنته آنا والشاعر اللي هربت معاه. لما وصلوا دامسيان شافوا القلعة وهي بتتدمر على ايد الأجنحة الحمراء، واللي اكتشفوا انه قائدهم الجديد اسمه جولبيس. وهناك لقوا الشاعر وطلع الأمير إدوارد، وآنا اللي كانت مصابة بجروح قاتلة ماتت بين ايدين إدوارد.
وقتها تيلاه عصب وقرر ينتقم. إدوارد انضم للمجموعة وراحوا على عرين أسد النمل، وبعد معركة شرسة معه هزموه وتمكنوا إنهم ياخذوا لؤلؤة الرمل. من خلال لؤلؤة الرمل تم علاج روزا، وطلعت أخبار إنه بارون ناوي يهاجم مملكة فابول عشان ياخذ بلورة الرياح. المجموعة قرروا يروحوا على فابول، وفي الطريق انضم لهم يانغ وهو راهب من فابول. جهزوا دفاع ضد هجوم بارون، بس الهجوم كان قوي جدا. وقتها ظهر كين بشكل مفاجئ وهاجم سيسيل، وجولبس خطف روزا وهرب، ولكن سيسيل وأصدقائه قدروا يلحقوه. وخلال مغامرة سيسيل وريديا وإدوارد ويانغ ورا جولبز، وأثناء وجودهم في البحر هاجمهم وحش اسمه ليفيثيان وبلع ريديا. سيسيل وصل على شواطئ ميسيديا، وهناك الشيخ نصحه انه يروح على جبل المحن ويصير فارس النور عشان يكفر عن أخطائه. خلال هالأثناء انضم معه توأم سحرة اسمهم بالوم وبوروم، وتوجهوا على الجبل. وعلى قمة الجبل سيسيل تحول لفارس النور بعد ما واجه فارس الظلام. طبعا هذا الفارس كان نسخة منه. بعد هيك ظهر صوت غامض واتضح انه من والده، وحكى له انه لازم يدمر الشر. تيلاه تعلم تعويذة النيزك، والشيخ اعطى سيسيل شفرة الاساطير وحكى له عن اسطورة ميسيديان. بعد هيك سيسيل واصدقائه تسللوا لبارون، وهناك اكتشفوا انه الملك الحقيقي مش موجود، وانه كاغناتسو رئيس شياطين الماء هو اللي مسيطر على المنطقة، وانه تم غسل دماغ يانغ. ولكن بعد المعركة اللي صارت رجع لرشده، وقدروا انهم يدمروا بايجان الخائن والملك الكاذب. لكن بالوم وبروم ضحوا بحياتهم عشان ينقذوا الباقي. بعد عدة معارك اكتشفوا انه جولبز بده يفتح طريق القمر باستخدام البلورات المظلمة، وراحوا على القمر، وهناك عرفوا انه زيروموس هو اللي بدير كل اللي صار على الارض. بعد معارك طاحنة سيسيل واصدقائه قدروا انهم يهزموا زيروموس وخلصوا العالم من شره. بعد هذا الانتصار كل واحد رجع لبلده. سيسيل وروزا اتجوزوا وصاروا ملوك بارون. كين قرر يروح يتدرب عشان يثبت انه بيستحق يكون صديق سيسيل، والقصة انتهت بفرح وإعادة بناء العالم بعد الحرب الطاحنة. القصة بتبلش في قلعة تايكون، وكان الملك جاهز يسافر على ضريح الرياح عشان يتحقق من التصرفات الغريبة للرياح. وقبل ما يروح حكى لبنته لينا انها تضل بالقلعة وتراقب المملكة في غيابه. ولما وصل الملك للضريح لقى بلورة الرياح مكسورة، وصارت الرياح تتوقف بكل مكان في العالم. الملك ما رجع، ولينا خافت وقررت تروح تدور عليه. في نفس الوقت كان في قرصان بالبحر لاحظ التغيرات في الطقس، وفجأة طلع رجل عجوز على نيزك وقاعد يشوف شو القصة. النيزك وقع بالقرب من قلعة تايكون، وكان في شاب اسمه بارتز كلاوزر مع طائره بوكو شاف النيزك وهو واقع. ولينا كانت بتتعرض لهجوم من عفاريت، فقرر انه ينقذها. وبعد هيك قرروا يروحوا يشوفوا مكان النيزك، وهناك لقوا الرجل العجوز اللي عرف عن نفسه باسم جالوف، ولكنه ما كان متذكر اي شيء عن نفسه. لينا حكت لهم انها رايحة على ضريح الرياح. جالوف قرر يروح معاهم رغم انه مش متذكر ليش الضريح مهم. بارتز ما كان حابب يروح معاهم، لكن طائر بوكو خلاه يغير رأيه، ورجعوا في الوقت المناسب عشان ينقذوا لينا وجالوف من العفاريت. بارتز حس وقتها انه الريح بتناديه، فقرر يظل معهم. ومع توقف الرياح ما قدروا يركبوا مركب عادي، شافوا مركب قراصنة رايح لميناء بعيد. ولينا اقترحت عليهم يطلبوا من القراصنة يركبوهم معهم، لكن جالوف وبارتز قرروا انهم يسرقوا المركب. القراصنة قبضوا عليهم، وقرر قبطانهم فارس انه يسجنهم لبعض الوقت. بعد هيك اكتشفوا انه فارس عندها اسئلة عن قلادة لينا الغريبة، وكشف فارس انه مركبهم بيشتغل بتنين بحري اسمه سيلدرا. وراحوا كلهم على ضريح الرياح. بعد وصولهم لضريح الرياح لقوا بلورة الرياح مكسورة. الشظايا اللي طلعت منها تسببت بظهور علامات جوهرية بتمثل عدة عناصر: الشجاعة والنار لفارس، الإخلاص والماء لينا، الأمل والأرض لجالوف، الرياح والعاطفة لبارتس. فجأة ظهر الملك تايكون وحكى لهم إنهم محاربين النور، وإنه في شر كبير راح يدمر باقي البلورات، وهون خلوا البلورات مع الشظايا عشان يحموها. أقرب بلورة كانت بلورة الماء في مدينة والس. الفريق شافوا مهندس اسمه زوك اللي كان خايف من الوحوش اللي بتهاجم القناة، لكن في الآخر أعطاهم مفتاح البوابات. وفي الطريق لينا حكت لهم إنه البلورات لو انكسرت القوة الطبيعية راح تتوقف والعالم راح يصير مش صالح للعيش. وأثناء رحلتهم هاجمهم وحش بحري اسمه كارلابوس، لكنهم هزموه. ومع هيك سيلدرا التنين انجرف في دوامة بحرية وتركوهم في مقبرة السفن. داخل المقبرة اكتشفوا انه فارس في الحقيقة هي فتاة وكانت متنكرة، وانها اخت لينا، لكنها كانت مخبية هذا السر. بعد ما شافوا اوهام من ماضيهم مثل بارتز اللي شاف امه، ولينا وفارس شافوا الملك تايكون، وجالوف كان شايف بنت صغيرة ما بيعرف عنها اي شيء، لكن قدر ينقذهم من الاوهام.
بعدها رحلوا لجبل الشمالي، وهناك واجهوا صيادين محترفين اللي هم ماجيسا وفورزا. ماجيسا رمت لينا بسهم مسموم وحاولت تخطفها، لكنهم هزموها، وبعد تعب كبير وصلوا للجبل ولاقوا تنين الرياح هيريو مصاب. لينا عبرت الجبل السام عشان تجيب عشب التنين، وعالجت هيريو، وبالنتيجة هيريو عالج لينا من السم. بعد كل هالمغامرات رجعوا على قلعة تايكون، وهناك لينا اكتشفت انه فاريس هي اختها، لكن فاريس رفضت تعترف بهاي الحقيقة. بعدها طاروا بطائرة الرياح لمدينة والسي وطلبوا من ملكها مساعدتهم، لكن الملك رفض ايقاف آلة تضخيم البلورات. وفي اللحظة هاي سقط نيزك على برج المدينة وكسر البلورة، واكتشفوا في النهاية انه في جندي غريب قاعد بيحكي مع جالوف، لكن ما قدر يكمل كلامه لانه مات على ايد وحش اسمه جارولا. الفريق هزمه واخذوا شظايا البلورة قبل ما يغرق البرج بالبحر، لكن التنين سيلدرا رجع وانقذهم. في النهاية واجهوا اكس ديث الساحر الشرير اللي كان بده يدمر كل البلورات. بعد معركة طويلة هزموه واستعادوا البلورات، ورجع كل واحد لحياته. لينا وفاريس رجعوا للقلعة، بارتز رجع يتجول زي ما كان، وجالوف رجع لعالمه، وكيرلي حفيدة جالوف ظلت تحمل بلورات مع الفريق. وانتهت قصة هذا الجزء لهون. القصة بتحكي عن تيرا وهي بنت كانت تحت سيطرة الإمبراطورية بسبب تاج العبيد، وكانت شغالة مع جنديين اسمهم بيجز أند ويدج عشان يهاجموا مدينة نارشي بسبب تقارير بتحكي إنه في كائن متجمد غامض كان هناك اسمه إسبر. لما وصلوا المنجم، الإسبر فالجرماند انفجر وقتل الجنديين وكسر التاج اللي كان على راس تيرا. بعد هالأحداث تيرا صحيت عند رجل عجوز اسمه آرفس اللي حررها من سيطرة الإمبراطورية، لكنها كانت فاقدة كل ذكرياتها إلا اسمها. آرفس كانت من مجموعة العائدين اللي هم عبارة عن مقاومة ضد الإمبراطورية، وطلبت من واحد اسمه لوك انه يساعدها ويهربها من المدينة. وبالفعل لوك قاتل الحراس وقدر انه يهرب هو وتيرا. بعدها راحوا لقلعة فيغارو اللي بيحكمها الملك إدغار واللي متحالف مع الإمبراطورية. خلال وجودهم هناك السفير الإمبراطوري كفكا أجى يدور على تيرا، لكن إدغار حاول يخفيها عنه، ولما كفكا فشل يلاقيها قرر يحرق القلعة بالكامل. لوك وتيرا قدروا انهم يهربوا على ظهر الشوكوبو، وبعدها أرسل كفكا جنود مسلحين بدروع ماجيتك عشان يوقفوهم. خلال القتال تيرا استخدمت السحر لأول مرة بدون ما تتحكم بحالها، وانصدموا كلهم من قوتها. بعد المعركة هاي قرر إدغار ولوك انهم يوصلوها لزعيم العائدين بانون. بانون فهم انه قوة الامبراطورية بتيجي من اعادة اكتشاف السحر المفقود، فقرروا يتوجهوا لنارشي عشان يحكم على الاسبر المتجمد. خلال الرحلة لوك انفصل عنهم عشان يساعد فيغارو ضد هجوم الامبراطورية. اما إدغار واخوه التوأم سابين واجهوا واحد اسمه فارغاس اللي كان ابن معلمهم دانكان، لكنه قتله بدافع الحقد. سابين قاتل فارغاس وانتصر عليه وانضم للفريق. لما وصلوا للإسبر صار شيء غريب، الإسبر تفاعل مع تيرا بطريقة غريبة وأطلق طاقة هائلة، وبشكل مفاجئ تحولت تيرا لوحش وردي متوهج، وطارت في السماء وصرخت صرخة قوية، وتركت الكل وراها مصدومين من اللي صار. بعد هيك الفريق تفرق. لوك التقى بجنرال إمبراطوري متمرد اسمه سيليس. سابين تعاون مع مرتزق غامض اسمه شادو، وواجه مأساة مدينة دوما اللي الإمبراطورية سممتها بالكامل. في دوما سابين قابل ساموراي حزين اسمه سيان اللي انضم للفريق بعد ما فقد عيلته بالكامل. بعد ما الفريق تجمع من جديد قرروا يهاجموا منشأة أبحاث الإمبراطورية، وهناك شافوا كفكا وهو بيعذب الإسبر عشان يستخرج منهم السحر. خلال المهمة اكتشفوا إنه واحد من بقايا السحر اللي حصلوا عليها هو والد تيرا مادوين، واللي أعاد إلها ذكرياتها. هون تيرا اكتشفت إنها نص إنسان ونص إسبر. بعدها الفريق قرر يفتح بوابة عالم الإسبر عشان يطلب مساعدتهم ضد الإمبراطورية، لكن كفكا استغل الفرصة ودخل العالم ودمر كل شيء. باستخدام الثالوث المتحارب الإمبراطورية أطلقت كارثة عظيمة، الأرض انشقت وصار عبارة عن عالم مدمر. بعد فترة الفريق واجه كفكا اللي صار ملك السحر، وحكى لهم جملته الشهيرة: أنا اللي راح أدمر كل الأحلام والآمال. وبدأ يضحك ضحك هستيري قبل ما تبدأ المعركة النهائية. بعد قتال طويل الفريق هزم كفكا وقتله، ومع موته اختفى السحر من العالم بالكامل. لكن قبل ما يختفي والد تيرا مادوين حكى لها إنها راح تقدر تعيش كإنسانة عادية إذا كان عندها رابط عاطفي قوي مع الدنيا، ولأنه كان عندها حب كبير للأطفال في موبلز قدرت تحافظ على وجودها وما اختفت مع بقية الإسبر. بالنهاية تيرا قادت المجموعة خارج البرج قبل انهياره، ولما صحيت من غيبوبتها اكتشفت إنها صارت إنسانة بالكامل. بعدها الكل شاف المدن قاعدة بتتعمر من جديد، وتيرا وقفت على قوس الفالكون وتركت شعرها للريح، وأخيرا صارت حرة تعيش حياتها زي ما بدها. القصة بتبدأ مع منظمة أفلانش، وهي مجموعة ثورية بتقاتل ضد شركة شينرا.
الشركة العملاقة اللي كانت تستنزف طاقة الكوكب من خلال استخراج الماكو، وهي مصدر الطاقة الرئيسي للحضارة الحديثة في عالم اللعبة. قائد المنظمة هو باريت والاس، وهو رجل قوي بيمتلك ذراع معدنية نتيجة حادث قديم، وكان معه كلاود سترايف المرتزق اللي كان في البداية بيقاتل معهم من أجل الفلوس وبدون ما يكون عنده اهتمام حقيقي بالقضية. مع مرور الوقت بدأ كلاود يتورط أكثر في القضية، خاصة بعد أحداث مأساوية مثل فقدان بعض أصدقائه بسبب هجمات شينرا. خلال رحلته التقى بإيريس جينسبورو، الفتاة اللي كانت تعيش في الأحياء الفقيرة، واللي اكتشف لاحقا إنها آخر الناجين من عرق السيترا، واللي هم القدماء اللي كانوا بيمتلكوا قدرات خاصة مرتبطة بالكوكب، مثل التواصل مع اللايف ستريم وهي الطاقة الروحية للحياة. لكن القصة أخذت منحنى أعمق لما كلاود بدأ في ملاحقة سيفيروث، أحد أقوى محاربين السولدر، وهي وحدة النخبة التابعة لشركة شينرا. كلاود كان يعتقد إنه سيفيروث هو سبب دمار مسقط رأسه نيبلهايم، وخلال رحلته بدأ يكتشف إنه ماضيه مش زي ما كان يعتقد، وإنه مجرد ضحية تجارب عملتها شركة شينرا بقيادة العالم هوغو، وإن ذكرياته عن كونه جندي من السولدر وصديق لسيفروث كانت مجرد أوهام بسبب هاي التجارب. وفي الواقع صديقه الحقيقي كان زاك فير، وهو الجندي اللي أنقذه وضحى بحياته عشانه. في هاي الأثناء سيفيروث كان عنده خطة شريرة لاستخدام قوة المادة السوداء، وهي مادة سحرية خطيرة قادرة على استدعاء تعويذة النينوى، واللي راح تستدعي نيزك ضخم يدمر الكوكب بالكامل. هدف سيفيروث كان امتصاص طاقة الدمار عشان يصير كيان ملكي لا يقهر. مع تصاعد الأحداث اكتشفوا حقيقة صادمة، إنه جينوفا هي كائن تم استخراج خلاياها من قبل منظمة شينرا، واعتقدوا إنها من السيترا، وفي الواقع ما كانت إلا كائن فضائي طفيلي خطير سقط على الكوكب من آلاف السنين، بالإضافة بأنه نشر فيروس جيني تسبب في دمار حضارة القدماء وكان وراء كل الكوارث، ومن ضمنها جنون سيفيروث. في واحدة من أكثر اللحظات المؤلمة في الرحلة، سيفيروث قتل إيريس أثناء محاولتها استدعاء السحر الأبيض هولي، وهو التعويذ الوحيد القادر على إيقاف النيزك وإنقاذ الكوكب. وفاتها كانت صدمة كبيرة لكلاود وأصدقائه، ولكنهم كملوا طريقهم. في النهاية وبعد سلسلة من المواجهات مع شينرا وسيفيروث، وصل كلاود وأصدقائه للحفرة الشمالية، المكان اللي كان سيفيروث بيحاول ينفذ خطته منه. المواجهة النهائية كانت ملحمية بكل معنى الكلمة، بحيث أنه دخل كلاود في معركة مباشرة مع سيفيروث داخل عالم عقله، وهناك قدر أنه يهزمه بفضل قوته الحقيقية وإرادة أصدقائه. مع هزيمة سيفيروث وأخيرا تم تفعيل تعويذة هولي، لكن النيزك كان قريب جدا من الكوكب، وفي اللحظة الأخيرة اللايف ستريم نفسه تدخل وكأنه استجابة لروح إيريس عشان يساعد هولي في تفكيك النيزك وإنقاذ العالم. ورغم أنه التهديد الأكبر تم القضاء عليه، إلا أنه مصير الكوكب ظل مجهول، وترك نهاية اللعب للاعبين في حالة من الترقب والتفكير في المستقبل اللي بانتظارهم، وهو الشيء اللي تم إكماله لاحقا في لعبة فاينل فانتسي أدفنت تشيلدرن. طبعا احنا عرفنا انه بعد احداث الجزء السابع الكوكب نجا من كارثة النيزك بفضل تضحيات إيريس وتدخل اللايف ستريم، لكن بالرغم من انتصار كلاود واصدقائه الحياة ما رجعت زي ما كانت، وكلاود صار يعاني من شعور بالذنب والحزن على فقدان إيريس، وهو في حالة من الانعزال عن العالم. في أدفنت تشيلدرن كلاود كان يعاني من مرض اسمه جهاز المناعة السيء، واللي بيعذب الناس بسبب تأثيرات طاقة اللايف ستريم. وتم الكشف انه في مجموعة من الأعداء الجدد، وهم 3 شياطين بسموا حالهم الرجال الثلاثة، واللي هم فيلد وهو الزعيم السابق لمجموعة الجنود التابعة لشينرا، وغاست من الشخصيات المساعدة القديمة في القصة اللي كانت تعمل في شينرا، وويل واللي هو بطل غير معروف، واللي اتضح انهم كانوا على علاقة مع سيفيروث، وكان هدفهم استخدام طاقة اللايف ستريم عشان يستعيدوا سيفيروث نفسه. في البداية كانوا بدهم يحصلوا على كلاود ويستخدموه كجزء من خطتهم لتدمير العالم. في هاي الأثناء كلاود تعاون مع فريقه القديم مثل تيفا وباريت وكيت وريد 13، وكلهم كانوا يشتغلوا مع بعض عشان إنقاذ الكوكب مرة ثانية. بعد هيك كلاود اكتشف إنه هذول الأعداء الجدد مرتبطين بشكل غير مباشر بجينوفا، وإنه بدهم يحيوا سيفيروث باستخدام المادة السوداء اللي هي جزء من جسد جينوفا. وبالفعل هذا الأمر أعاد ظهور سيفيروث بشكل رمزي كتهديد جديد. في النهاية كلاود واجه سيفيروث مرة ثانية في معركة حاسمة على سطح المدينة المهجورة، وخلال المعركة كلاود اكتشف أنه هذول الرجال الثلاثة كانوا مجرد أدوات لسيفيروث في تنفيذ مخططه. ومع التضحيات اللي واجهوها الأبطال تمكن كلاود في النهاية من هزيمة سيفيروث بشكل نهائي، وبهيك بكون كلاود طهر نفسه من الألم والمعاناة اللي كان يشعر فيها ولقى السلام اللي كان يدور عليه.
من خلال لعبة Advent Children تم التركيز على فكرة إنه الحياة بتكمل حتى بعد كل الكوارث اللي صارت. الأبطال كان لازم يواجهوا ماضيهم ويتخطوا الألم عشان يقدروا يبنوا مستقبل أفضل. بالنهاية الأمل بيرجع لما الكل يبدأ يتعافى ويرجع لحياته. كلاود كمان بيبدأ يتقبل دوره كأب لدينزل الطفل اللي فقد أهله بسبب الكارثة، وبيحاول يعلمه معنى الأمل ويعطيه فرصة لحياة جديدة بعيدا عن المعاناة. وبهيك بنكون وصلنا لنهاية جولتنا في عوالم فاينل فانتسي، واللي من خلالها عرفنا بشكل مختصر قصة كل جزء من السلسلة الأسطورية. كل لعبة كانت مليانة مغامرات وتحديات، وأبطال خاضوا رحلاتهم الخاصة. تواصلوا معنا بالتعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. شكرا لمتابعتكم، وفي أمان الله.